خوتي ديالي، السلام عليكم. اش كتعاودوا؟ بخير؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ كيفاش ماشي مع رمضان؟ واجي تشوفوا كيفاش كندوزوا العشية في رمضان. دابا 3 د العشيه، قلت نولدي ايه ديال نمشيو بابا ديالي نجيبوا المغرب. قبل ما نخرجوا الخوت، طلعت واحد patio عند الوالده، لقيتها pauvre كتعدل في الرغايف. ايه هي الوالدة والحداقه. استناو النتيجة باش تشوفوا الرغيفه ديال الوالدة كيفاش غيطلع. هنايا الخوت خرجنا في الحومه، وايه direct كيدخل البليصه ديالو، كيفتح الباب او كيدخل اللور. معروفه، ويقول لكم bye bye. يلا بابا ديالي يقول لهم bye bye، يقول للمتتبعين bye bye bye. وهذه هي الحويمه ديالنا الاخوان. تحية كبيرة للناس مسنانه والناس طنجه كاملين. المهم ناس طنجه، بغيتكم كاملين تكتبوا لي في commentaire السمية ديال الحومه ديالكم. نتمنى الخوت يعجبكم هذا الفيديو ده، خليونا قلب الفيديو، شي commentaire مزيون. وهنا الخوت وصلنا ل campo زياتن، هذا هو ال campo اللي المنتخب ديالنا سلاخ البرازيل البارح. كتبوا لي الخوت في التعليق كيفاش جاكم partido البارح وكيفاش جاكم المنتخب ديالنا. هنا الاخوان وصلت للبلاصه اللي كنلعب فيها ولدي، غن partager معاكم هاد البليصه تجيو تلعبوا وليداتكم هنايا، اللي الصراحة مزيونه بزاف كما كتشوفوا معايا، نقية بزاف، جات حدا ال campo زياتن، راه معروفة هنا. كما كتشوفوا اياد كيستمتع بوقته وكيلعب مزيان وكيفرح الصراحة ملي كنجيبو هنا. واياد تبارك الله عليه، عرفتي تسارع على هاد الالعاب كاملين اللي هنايا. وهاد البلاصة الخوت اللي فيها مزيون هي هاد الالعاب مضوبلين، كاينه ثلاثة ديال الحطيشات يعني مضوبلين. ضروري الخوت تخليو لي في ال commentaire كيف جاكم هاد الفيديو وكيفاش ماشي مع رمضان، غلبكم غلبتوه. تحية كبيرة للمتتبعين ديالنا اينما كنتوا، واجيو تشوفوا النتيجة ديال الرغايف ديال الوالده. شوفوا تبارك الله كيفاش جاو، يا سلام يشاهي والخوت، والله العظيم تبارك الله على الوالدة وخلاص. والله الا الخوت كنت جالس جالس، قلت انا نعدل لكم هذا الفيديو خفيف ظريف. ايوا اجيو نهبطوا نشوفوا لمياء شنو وجدتنا الفطور. ايوا شوفوا لمياء حادقه تبارك الله، طيبتنا داكشي واعر ومتقونه الخوت وتهلات فينا، والله الا الله يعطيك الصحة وديال لاله لمياء والله. وايات جانيشه المغروفه صاحبي، عرفتي اللعب ما يعمل. المهم الاخوان كان هذا هو الفيديو، كنتمنى يعجبكم، بارطاجيوه. تحية لجميع العائلات اللي متبعينا، تهلاو.